السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال لا حول لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا سألت عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا بلغا قرية اتفقا على أنها باب يغيبهما فوجدا فيها كتابا يريد أن ينقض فقال له أخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك ونبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فعرضوا حاجبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأطهرهما. وأما الكتاب فكان مما بين يديه في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويبلغ إذا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمر ذلك تأويل ما لم تصبر عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حميد ووجد عيونها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تستغفر فيهم حسنا. قال أما له فلنفسه فيعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد حتى بهذه الأخرى ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك قدرا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما فأتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انظروا حتى إذا جعله نارا قال يأتوني يخرج عليهم ذكرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموت في بعض وأخبر الرسول فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في لقاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. ولننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
يا الله ما كان مؤمن ورسول وما كان مؤمن بقيا فأشارت إليه قالوا كيف نبلغ وأنت كانت الكهف صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم ضرب أحداث من بينهم فويل للذين كفروا مما شهدوا من عظيم أسمع بهم واغفر يوم يكون لك من الله وأن يغفر لا يكون به وأنزلهم يوم الحسرة يقول له وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن الأرض عليها وإلينا يرجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فيكون للشيطان وليا قال ربنا وجعلنا لنبي إبراهيم فإن نبأت بأرضك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وقال اسجدوا ما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما أجزناهما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا له من رحمتنا وجعلنا له لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من الجنة من أجل وضربناه نبيا ووهبنا له من رحمتنا وأرسلناه نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر له بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين ومن ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وإن الذين واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن قالوا سجدا وبكيا
شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منهم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير الله وأحسن نديا وكما أن ربهم من قبلهم أحسن وزادهم وليا قل من كان بالآيات فليقل الرحمن ودا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما على وإن الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جهودا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع علينا من الرحمن عبدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونكتب ما يقول ويأتينا فردا فاتخذوا من دون الله آلهة يكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا فأنظرنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تأخذهم أزدا فلا تعزل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن ودا ونسوق المجرمين إلى جهنم ودا لا يملكون الشفاعة إلا من تطلع الرحمن عبدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا فكانوا السماوات يتفطرن وكانوا شر الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا من كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا فقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن ما تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أبقني في التابوت فأغرني في اليم فاجرني اليم بالساحل يقول عدو لي وعدو له وأطلع عليك محبة مني ولتثنى على عيني للتمشي يقول ونزل على من يكفر وجعل بينهم بك فقطعوها ولا تحزن وقد نفسا ونجيناك من القبر فتناك فتونا فكنت في اليم مدينة المسجد على قدر يا موسى وصنعت من نفسي اذهب فلا بآياتي ولا تبني في ذكري على آيات فرعون إنه طغى وقولا له قولا لينا لعله يتذكر ويخشى قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه وقلنا إن رسول ربك فأرسل على بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا مطلوب إلينا أن على من كذب وتولى قال ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال ما لكم بالأولى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال إنما ينزل ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى قربا ونعما إن في ذلك لآيات لأولئكها منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد ضربناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال جئناكم بكتاب من قبلنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فتبع كيدهم ثم أتى قال يا موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا وتكذبوا بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا بينكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إنا أن تلقي وإنا أن نكون أول من ألقى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
يفتح حجته قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قال كان لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن مما أشد عذابا وأبقى قالوا لن يؤمن على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا قبلنا ترى إنما نقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أخذنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأت ربه مسلما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا ويعمل صالحا فأولئك لهم درجات العليا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يسألنا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وجعلناكم دائما إليكم ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه وأحل عليكم غضبي ومن يحل عليه غضبي فقد هوى وإني لأخاف بما فعل وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما أعجلك عن قومك يا موسى قال ربنا إلى آياتنا يعذبني ربي ترضى قال فإنا قد بدلنا قومك من بعدك فأضلهم السامرين ورجع موسى إلى قومه
الله
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه وعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك ما متعنا به أزواجا منهم فغفرنا للدنيا بمحنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأقبلك للصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتي البينة ما تسلك الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السبيل ومن اهتدى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.